شهر رجب من الأشهر الحرم، بمعنى أن الاعتداء على الآخرين فيه يضاعف وزره وتكبر وتعظم سيئته، ولكن لا يعني هذا أن نخص هذا الشهر بعبادات لم يأتنا دليل من الشرع بمشروعية عبادة الله فيها. يعني بعض الناس يذبحون ذبيحة في رجب، هذه الذبيحة كان يذبحها أهل الجاهلية وكانوا يسمونها عتيرة، وقد جاء في الحديث الصحيح المتفق عليه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا فرع ولا عتيرة. العتيرة هي الذبيحة التي تذبح في رجب، والفرع هذا أول نتاج البهيمة كانوا يذبحونه يتقربون لله به، فبين أن النبي صلى الله عليه وسلم أن هذا الفعل ليس من الأمور المشروعة، وأنه لا يصح تخصيص أول نتاج البهيمة بالذبح والتقرب لله جل وعلا. ومن هنا فلا ينبغي بنا أن نجعل لهذا الشهر عبادات أو مزية إلا بدليل من الشرع. يعني بعض الناس يصومون في شهر رجب خصوصا، فيقال لهم: أين هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ حيث لم يكن يفعل ذلك، بل لما صام بعض الناس في عهد عمر كان يضرب أيدي المترجبين ويأمرهم بالفطر لما خصوا شهر رجب بالصيام. وهكذا تخصيص بعض الناس شهر رجب بالعمرة، الجاهلية كانوا يجعلون عمرتهم في رجب لأنه شهر حرام فلا يعتدي عليهم أحد في الطرقات، لأن طرقاتهم لم تكن آمنة. فلما بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم ونشر الله الأمن في بلاد العرب، حينئذ لم يكن لتخصيص شهر رجب مزية عن بقية الشهور.